باسمك تأمينا أيتك دفني نسلام يا سيطان أيتهبني سلام إخاكويتاي حاكوس عرفتاي من قداي أغنى علي نبرا وقناي زلني قوازي بالله تخون كدخا سلامي كن مليو مسايت اللخا محازاي كمل ويلكي وتم مسرح ود أخي دخل موزعي تفلن مسرح خلنا سرح خصني خلني كمل ويلكي محازاي كمل ويلكي تتوي أتي عيد لي بلدخني أو خوينو أرى أنا يعني بمحرار شنبر واي جيروا كاولسي بفلاي كزح خلسي وي حيقا خان لب خان يو زت أبو كأونا أجر كسر رويو لك جينا مررت كي مثلا بزحات حواتنا إني سرح سئينا بجنقتنا حمام استدارك أو سجن زودا عني وانا سوي هر أملاخي حق زنا حزي معاري كفلي واسم حق خيخ محزي معاري يكرتا الميكي دورك كله سدت حتى ما كان زموان كميني أنا دا دبري إني ديسي واي تاخي مستمع زي صراحة ودي أدخوني يومي ساعة تزنقع بيلا زي من لاسيلة واي أتي اسم تمها كبر سدتنا بينا ونتنكو قليلة يكونن جند ما بينا ونتكن سدتكن نحرت طعيم كله حدا بينا ونت أنكار حيالي جورك إيو عرسمت مانكي تمعولي جورك إيو كأول إني هو تكسيب على الحالة في النت كتوسد الله خمس قبائكي يجورك إيو كأو حليفونا إكزاوير أملاخ مسخ مخانو كتفرتي كتذكري جورك إيو كمتي حدا زانتالو كفل ما كفيلكي وقع مصير أخواني كعلي لكي أنا نخوخو نسخون كفلي نوقع محازي معري أنا محازي سخط في الليل أخي تنكار أخي كل نجر كي لبون أخي متعملك قدمي لي دم فولتكو أخي يزوي الأنس أنا شي كفكولي قالي محازي لبا كتصلي على زازا أنت أخي تقوار صلي إن حد أواني أو حد بيت كريستيان أفتك سلامسي حنتو منبر استعمدت نارت إذا منبر زي أجن سوق فيو لان نيرو كأوتي يكسع مزمت سودمو يقرر نيرو إذا منبر زي أسمع أمتيتي يا تعمد أجن سوستعمد وكفيلوا زي فلت إلس يقرر نيرو كعلتات حدا معلت جن حدا من إسي كل جزء كسعنا إذا منبر سلا زكاة لازم نرى نا حدا بعد ما دفع زبلو أقل قالي كان بيت كريستيان توقيلو أبيه إذا هو مبرزي أسي لمن تايد ما أوزي تأميت أسوس تأميت وازي يفلت يولوما كأو أتما أبد ما بهدأت ودي إذا مبرزي أنا يفيتانا مدهانينا يسوس كريستوس ومبريا نحنا دك إسوات إكزاوير أملاخ مسانا كخون ندلئنا كنت ما مسانا خمزلون نرسعينا مؤي إذا مبرزي مسانا خمزلو مستوصيتيا يولو أتو ودد ما بعبر موت كسمع ما جمرمو سلازي ودي إكزاوير أملاخ أحزنا حبسنا مسانا أيو مسانا خمز خنا دما حتيات كنسرح خلنا أول كابسو تخوينا إنا كفوق كنسرح كفوق نناجر كلنا إكزاوير أملاخ خاو إكزاوير أملاخ عين كن عين خوه لنا يولو مو نسون ناوجز خيدو حاليفو أمدرويتو ونبر تخاله مالتي كأوجن حاتيات كم مسرح كفوق خام مسرح كفوق خام مزراب كفوق خام محساب تقطم أبيوتون سلام هدأة عرفوا سلام هدأة عسلو مالتي سلازي نحنا دك سوات إكزاوير أملاخ مسانا أيو كنودن كلنا أو صدمنا أو فتنا جزي أو حزنا كم هون أو حاجسنا مسانا أيو سو كرحق كقرب كخيد كمسئ خالي أو سو تخوينو حاجسنا كل جزي سو كخيد كله ني حزن سو كمسئ خلا نحوق وسينا
ኣብ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ተኾይኑ ተስፋናን ሓጎስና ግን ኩሉ ግዜ በይናውነት እኳ ክስምዐና ከለሲ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ዶኒኤ ምሳይ ኢልና ክንጽናዕና ይገብረና እዩ ማለት እዩ። ብኡ መጠን እውን ሓጢያት ክንሰርሕ ከለና እግዚኣብሔር ኣምላኽ ምሳና ምዃኑ እንድሕር ዘኪርና ኮይና ካብቲ ሓጢያት ተነሲና ላብ መንገዲ የማን ክንምለስ ይገብረና እዩ። ካብኡ እውን ሓጢያት ንኸይንሓስብ ንኸይነተግብር ንኸይንዛረብ የኽእለና እዩ ማለት እዩ። ድሕሪ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ምሳና ምዃኑ ዘኪርና ከምቲ መዝሙር ቅዱስ ዳዊት ምዕራፍ 139 ካብ ፍቕዲ 7 ክንርኢ ከለና ሲ ካብ መንፈስካ ናበይ ክኸይድ እየ ካብ ገጽካ ናበይ ክሃድም እየ ንሰማይ እንተደየብኩ ንስኻ ወለኻ ኣውሲኦ እንተወረድኩ እውን ኣወለኻ ከም ንስራዕ ክናፍ ወጋሕታ እንተወሰድኩ ክስካዕ መወዳእታ ባሕሪ እውን እንተወረድኩ ንስኻ ወለኻ ይብለና ቦታ ስለዘየላ ኩሉ ግዜ እግዚኣብሔር ምሳና ምዃኑ ፈሊጥና በይናውነት ንኸይንስምዐና ንኸይነማረር ከምኡ ድማ ሓጢያት ንኸይንሰርሕ ይገብረና እዩ ማለት እዩ። መሓዘይ መሓረይ ብሓቂ መሓዘይ መሓረይ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ኩሉ ግዜ ምሳና ስለ ዝኾነ ኢና ክንዚ ጥንካረ እሞ ዓድማትካ እሞ ንዓኻ ዘይመስሉ ብሃይማኖቶም ይኹን ብባህሎም ይኹን ግን ድማ ንነብር ኣለና። ከምኡ ገይሩ እውን ስደት ናይ ሕፅረና መሓዛይ እና እዛ መዝሙር እኮ ኣመናግየኪ እያ ዓንተ ቆንጆ መዝሙር ብስንካ ተኣሚነ ኣይትግደፈኒ ንዘላእየይ ሰይጣን ኣይትሃበኒ ጽቡቕቲ መዝሙር ላዘመርክ ነይርከይ ኣነ ክፈትዋ መዓት እየ ግን ኣይክእለና ኣላምድኒ መሓዛይ ክሰምዐኪ እየ መልእ እያ ይብለኪ የኽብረለይ ደሞ ስለ ምኽርታትኪ ኩሉ ነገርኪ ብጣዕሚ እየ ለመስግን። እሺ መሓዛይ ኣነ እውን እናተለማመድኩ እየ ፀኒሐ ስራሐይ ንምስላጥ እውን ሓቢርና ንዘምር እሞ ብስምካ ተኣሚነ ኣይትግደፈኒ ንዘላእየይ ሰይጣን ኣይትሃበኒ ሰላመይ ኢኻ ጎይታይ ሓጎስ ዕረፍተይ መንገደይ ኣቕንዐለይ ንበረብ ጎነይ ዘለኒ እኳ ዘይብለይ ተኾንኩ ድኻ ሰላመይ ክምሉዩ ምሳይ ተለኻ ብሰካ ኣቦታተይ ባሪካኒኻ መድሓኒና እስራኤል ልዕል በሊኻ ወትሪ ንበረለይ ክበረለይኻ በስምካ ተኣሚነ ኣይትግደፈኒ ንጸላእየይ ሰይጣን ኣይትሃበኒ ሰላመይ ኢኻ ጎይታ መንገደይ ኣቕንዐለይ ሕለፍ ቀቂድመይ መንገደይ ኣቕንዐለይ ንበረብ ጎነይ